بسم الله. السلام عليكم المشاهدين والمشاهدات. نتمنى تكونوا على خير وبخير وبصحة جيدة يا ربي. اليوم عندنا نهار جديد وفيديو جديد. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال. اليوم أنا عندي لكم أكلة من نوع خاص اللي هي تومة مع الشريحة وسكينجبير للعلاج من الكحة أو السعال أو النزلات البردية. اليوم انا غادي نشارك معكم هذه الوصفه اللي هي وصفه رائعه وضروري خاصها تكون عندك في هذا الوقت. مزيانه للكبير ومزيانه للصغير، ويمكن تبقى عندك السنه كلها في الثلاجه ديالتك بدون ما تخافي منها حتى شي حاجه، وكل شي يستعملها. هذا الشيء اللي غادي نشارك معكم اليوم. بالنسبه للسكينجبير البنات، ضروري نجيبوا هذا السكينجبير اللي كيكون طري، او لا جبتي سكينجبير اللي كيكون يابس حاولي يكون مطحون على اليد، يكون جديد. وهنا عندنا الشريحه البلديه، وإلا لقيتي الشريحه الكحله كتكون افضل، هي كتكون فيها زوينه بزاف، كتكون مفيده. انا قلبت عليها واني ما لقيتها عند واحد السيد، وين لقيتها قديمه ماشي الشريحه اللي كتكون جديده. ما تاخديش ديك الشريحه اللي كتكون كبيره، كتكون بحال الروميه شويه. حاولي تقلبي على الشريحه اللي كتكون رقيقه. وهنا الثومه، انا عندي هنا رابعه تاع الشريحه، وعندي نص رابعه ديال الثومه. وسكينجبير هاد البنات عندي 5 دراهم اللي جبت. هادشي اللي غادي ندير. بالنسبه للشريحه البنات انا غادي نفزكها بشويه الماء باش تحيد منها كلشي ديك الغبره، نغسلها وعاده غادي نفتحوها ان شاء الله. نتمنى هاد الفيديو يعجبكم، واللي مازال ما شاركش في القناه اول مره كيشوف تنتمنى منه يشارك، واللي مشاركين كنشكرهم وجزاهم الله كل خير. وهذا الشيء اللي غادي نقول لكم، وتبعوا الفيديو حتى الاخير، نتمنى تستافدوا منه. بسم الله. هانتم البنات الشريحه راني غسلتها، شوفوا الماء ديالها كيفاش بقى وكتفزاق، باش ملي تبغي تقطعيها ولا تفتحيها كتكون سهله. هكا غادي نفتحوا هاد الشريحه بحال هكا باش نقيوها في الداخل، ربما تكون فيها شي حاجه نتوما عارفين بلا ما نقول لكم باش غادي نتلقاو. صافي غادي نستمروا على هاد الطريقه. وراها المياه ديالتها نقيه، شوفوا كيفاش ولات ملي كتفزقيها واحد الاولى والثانيه كتنقى. بالنسبه للثومه البنات حتى هي ملي كتغسليها وكتفزاق راه تيتسويت تحيد ديك القشيره، ما كتعطلش، كتكون رطبه وتيتسويت. عرفتوا الثومه كطيب هي اليد الا بديتي كتنقي فيها. شتو كيفاش كتولي. انا راه حاولت نزرب لكم الفيديو باش ما ياخذش ليا وقت طويل ويكون ممل. هنا سكينجبير البنات غادي نقطعوه على شكل دوائر باش يطيب دغيا. ما بغيتش نحكو حيت كلشي غادي تطحن في الهاشوار، تقطعيه غير على هذا الشكل دوائر. شتو كي داير بحال هكايا، حيت كلشي غادي تطحن ما محتاجش زعما باش نقول لك حكيه. هنا جبت هاد الكسكاس ديال طنجرة الضغط، درت ليه هاد الورق الزبده وهداك بابية ألمنيوم باش نحاولوا نحافظوا على ديك المكونات ديالتها، الفوائد ديالها ما تمشيش لينا في الباخ تاع الماء. هنا غندير واحد الطبسيل باش نتقل عليه بهذه الطريقه، باش دغيا راه ما غاديش نطيبها بزاف، غناخذ ليها غير نص طيبه، غير باش تطلق دوك الفوائد ديالها وتستعمليها بواحد الطريقه سريعه. صافي غنسد عليها ومن بعد غادي نرجع نكملوا الفيديو. هنا البنات هو طابت تقريبا نص طيبه، راه هي باقا سخونه. غنستعينوا بواحد المنديل باش نهز هذاك الطبسيل، راح نسخون. صافي غنحيدها. وهذاك الماء اللي سخون البنات انا راه درت الماء، درت الزيت في القرعه وغادي نحطو في داك الماء ونسد عليه واحد بين ما طحنت هذيك الشريحه وهذاك الخير كله. شتو هاد الزيت غادي نردو في الطنجره على شويه تاع الماء باش ياخذ لينا ديك السخونيه، باش
يعطي المفعول ديالو دغيا باش اللي بغى يستعملها دغيا. وراه هاد الطريقه البنات راه يمكن تبرك عندكم هاد الشريحه حتى عام، راه ما كتخسر ما حتى شي حاجه. هنا انا غادي نشد كل شي هاد الخير غنديرو في الهاشوار. وبالنسبه للهاشوار البنات ما توركوش عليها توريكه واحده، ضربي وهزي كما كنقولوا. هنا غادي نزيد شويه تاع الزيت، والزيت البنات راه الزيت حره بلديه ديال البلاد ديالتنا، ماشي مشرياش ولا شي حاجه. اللي بغى يدير شي حاجه تاع العلاج يحاولي تقلبي على الزيت اللي تكون حره، تكوني متيقنه منها. وراه عندي فيديو البنات باش تعرفوا الزيت اللي هي حره والزيت اللي هي مزوره. رجعوا الفيديوهات ديولي الاخرين وراه الاولين يا ربي، وراه غادي تلقاو طريقه باش تعرفي الزيت. هنا راه مازال خاصه شويه تاع الزيت، ها هي الطحنات ويني مازال راه كيجي بحال الشكل ديال الكوفيتير. انا غنزيد شويه الزيت غير باش نطحنها، ما تكثريش الزيت باش بغيتي تطحني، حنتي الا كثرتي الزيت غتبقى تلعب لك ديك الشريحه في الخوا ما غاديش تطحن. صافي راه هكا ضربي وهزي لي كما كنقولوا. نتمنى هذا الفيديو البنات يعجبكم وتستافدوا منه، وكل شيء ياكل فيه هذا الخير تبارك الله والصلاح النبي راه تعطيه للوليدات، تاكلي انت ياكل، المهم الكبير والصغير، العلاج الكبير والصغير، وراه ما فيه حتى شي حاجه اللي هي مضره، كل شيء مزيان. ها هي الطحنات شويه الاضاءه ما بيناش، وتحتفظي به غير في الثلاجه، ما تحتاجيش ديريه في الفريغو. حتى الا بغيتي ديري كميه كثيره تحتفظي به في الفريغو، ما ديريش قرعه تاع الدجاج، حاولي ديري قرعه ديال البلاستيك ولا باطه. انا راك هنا البنات ها هي راه تقطع ليا الفيديو واحد شويه، كنت كيسحب لي واش كنصور وانا تقطع ليا التصوير. او نتمنى نكون وصلت لكم شي حاجه، كما كنقول لكم راه ما كنبغيش نجيب لكم شي فيديو اللي غير نعمر به هكاك وصافي، كنبغي نجيب لكم شي حاجه اللي تستافدوا منها. وشكرا اي واحد دخل وخلى لي لايك وخلى تعاليق، واللي مازال ما اشتركش في القناه كنقول يدخل مرحبا بك فضلا وليس امرا. وما غاديش تندم الا ما عجبك هذا الفيديو، يعجبك فيديو اخر. صافي البنات بحال هكايا وغادي نحتفظوا بها، واللي بغى من الليل تاخذي معايا لقانتي ولا الوليدات. ها هي طريقه صحيه، اتمنى يعجبكم هاد الطريقه. هادشي اللي كاين. هنا عندي البنات الحبه السوداء مطحونه، بغيتي ديريها في الحليب تشربيها، وهنايا كاينه في وسط العسل حر، حتى هي تاخذي معاها معلقه مع كويس حليب سخون ولا اتاي من اللي بغي الانسان ينعس. واني هذه غير للكبار ماشي للصغار. اما الثومه والزيت حتى الوليدات اللي مبغوش ياخذوا لك ديك الثومه يمكن تعطيهم غير معلقه تاع الزيت من هذاك الخليط. والى اللقاء فيديو جديد.